السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة اميره Cuisine DZ. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله راح ن partager معكم وصفه سهلة مليحة لل goûter تاع الدراري. انا اليوم ما كان عندي والو في الدار، قلت نديرها بمقادير بسيطة اللي تكون متوفرة في كل بيت، يعني سهلة خفيفة ظريفة. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وتعطوني رايكم فيها. نبداو بسم الله بالمقادير. فواش نستحقوا في هذه الوصفة؟ نستحقوا ماشي صوالح بزاف، يعني كيما قلت لكم هنا pot تاع yaourt nature ولا aromatisé على حسب اللي عندكم. المهم هذا le pot راكم شايفين العبر تاعو شحال. 3 حبات بيض، نستحقوا 2 كيسان تاع سكر، ونستحقوا 2 3 عبار تاع الفرينة. نعبروا بنفس ال pot، يعني نعبروا به 2 فرينه، 2 سكر، 3 فرينه ووحده كاكاو والخميره الكيماوية. نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. هنا الحاجة الاولى اللي درتها كيما راكم تشوفوا في العجانه تاعي، ولا تنجمو normal، ماشي شرط ال pétrin ولا ال batteur normal. هنايا درت le pot تاعي تاع الياغورت كيما راكم تشوفوا، نزيد عليه البيض تاعي، قلنا 3 حبات. الا كان كبير، انا هنا البيض تاعي كبير درت 3، وإلا كان البيض تاعكم صغير ديروا 4. كيما راكم تشوفوا هنايا 3 حبات. نزيدو قلت لكم نفس le pot نعبروا به 2 تاع السكر، le pot هو le même toujours نعبرو به. قلت لكم 2 les pots تاع السكر، يعني 2 عبار تاع السكر. ونزيدو الفرينة، قلنا 3 فرينه. هذه الوصفة سهلة البنات، يقدروا même ولادكم يديروها وتجي بنينه، تجي بنينه بزاف. voilà هنايا 3. نزيدو نفس le pot تاع ال yaourt le même نعبرو به عبر تاع كاكاو المر. وإلا كان bon هنا درت الخميره الكيماوية un sachet c'est tout la levure chimique. وهنا ها هو العبر تاع ال pot تاع le cacao. وإلا درتو نيسكويك يعني الكاكاو الحلو، نقصوا الكمية تاع السكر باش ما يجيكمش الكاطو تاعكم حلو بزاف. و نص كاس، نص عبر تاع الزيت، ولفت نعبر بالكيسان نص عبر تاع الزيت. نخلي لكم المقادير قلت لكم في صندوق الوصف باش تجيكم سهلة. هنا نضرب، نبدا غير بالعقل باش ما يطرش عليا كلش، ومن بعد نزيد vitesse maximale. هنايا نخلوه يتضرب واحد 5 دقائق هكاك. voilà ضربوه مليح البنات باش ما تبقاش كي يطيب لكم ما تبقاش فيه البنه تاع البيض. اللي تبغي تزيد له la vanille تزيد له la vanille كيما تبغوا. انا بعد راني حندير له la ganache، c'est pour ça ما بغيتش نقوي، بغيت يجي plus، يجي فيه plus ال goût تاع le chocolat. هنايا انا شوفوا ال moule تاعي اللي كان عندي صغير، هو à peu près يجي في واحد ال moule تاع 23 24 سنتيمتر هكاك. انا ال moule تاعي هنايا خسر لي، du coup استعملت هذه الكاسرونه اللي جو تاع تيفال، هذوك اللي جو les poignées تاعهم amovibles يتنحاو هذوك. bon هذه الكبيرة فيهم normalement فيها واحد 20 ولا 21 سنتيمتر هكاك. درت فيها انا toujours كي نبغي les gâteaux تاعي يجوني عاليين ندير في هاد الكاسرونات يطيبوا bien في ال four البنات. كي تبغوا ديروا des gâteaux d'anniversaire، des molly cakes ولا ديروا فيهم يجوا très très bien، خير من تشرو des moules spécial. هنا ندخلها الفرن على درجه حرارة 180 درجه. la cuisson تقلبوها نتوما يعني نتوما والفرن تاعكم. وهنا ها هي طابت، طلعت لي بزاف. par contre ما كنتش باغيتها تطلع كاع هكا، كيما تعرفوا ال moule صغير c'est pour ça طلعت. mais قلت لكم الا كان moule تاع 24 سنتيمتر رايحة تجيكم la hauteur سوا سوا، واللي تبغي تجيها مستوية تقدر تقص يعني الفوقاني وتسقمها، يعني هذه حاجة ترجع لكم نتوما. هنا راح ندير la ganache تاعي. bon la ganache نتوما ما تلتزموش بهذه اللي نديرها، انا برك بغيت نوريها لكم parce que انا هذه نستعملها comme une ganache pour le glaçage، ولا نستعملها. Comme une ganache montée، يعني نديرها في الفريجيدير ونعاود نضربها بال batteur باش نديرها، الا درت une génoise نديرها entre les couches تاع la génoise ولا نديرها même pour décoration من الفوق. هنا درت la crème fraîche تاعي، درتها حمات مليح، يعني تسخنوها حتى تغلي. هنايا 20 centilitres de crème fraîche ودرت 100 غرام تاع chocolat noir، 100 غرام تاع الشوكولا السوداء، 20 سنتيلتر تاع الكريمه. وهنا هذيك la pâte à tartiner chocolat طلي نوتيلا ولا اللي عندكم، ديروا 150 غرام، وإلا ما درتوش النوتيلا ديروا 200 غرام تاع الشوكولا البنات. هنايا تذوبوا كيما قلت لكم، نسخن la crème تاعي très très bien، نذوب le chocolat فيها، ندير le chocolat. Mais par contre البنات، ما ديروش الغلطة اللي درتها انا اليوم، خدمت بالقلق. chocolat vaut mieux قصوها صغيرة البنات ولا رابوها ولا باش تذوب لكم facilement وتجي la ganache تاعكم lisse. انا هاد الخطرة خليتها شوية كبيرة ويعني درت غلطه، ما ذابتليش مليح. دوك تشوفوا شوية le بانت شويه، mais bon، c'est pas grave، انا درتهم غير لولادي pour le goûter. Mais نتوما الا بغيتو ديروا un travail propre، قصوها مليح، يعني قصوها بموس ولا ومن بعد ديروها تذوب، يعني باش تذوب لكم facilement وتجيكم la ganache تاعكم lisse. وإلا بغيتو ديروها comme une ganache montée البنات، كي تذوبوها غطوها avec un film alimentaire، دخلوها ال frigo au moins 4 سوايع ولا خلوها تبات ليله، والغدوه من ذاك راح تشد روحها تجمد. غد من ذاك عاودوا ضربوها بال batteur، تطلع لكم une ganache تجي تهبل. دوك ان شاء الله نشاركها معكم في le gâteau d'anniversaire تاع وليدي prochainement ان شاء الله، نوريكم كيفاش نخدمها une ganache montée. ولا ديروا une autre ganache اللي عندكم اللي تستعملوه البنات، هذه ما تتقيدوش بهذه الوصفه، انا برك بغيت نوري لكم. هنا كيما راكم تشوفوا نخلطوا مليح مليح مليح، mais ما ديروش غلطه تاعي البنات، الشوكولا قصوها صغيره. Voilà، ها هي la ganache تاعي وجدت. Il faut تكونوا شوية rapides aussi قبل ما تبرد لكم la crème باش يذوب لكم كلش. وهنا نبدا نغلاسي الكاطو تاعي، نديرو ال glaçage تاعو tout simplement. Voilà la ganache نفرغوها على le gâteau و ça y est، حتى تعطي ذوق بنين. كيما تعرفوا la pâte les pâtes à tartiner، la plupart تجي فيهم la noisette، يعطي un bon goût لل chocolat. كنت تعرفوا بلي ال chocolat بال noisette يمشوا très très bien. هذه هي. وهنا البنات، كي تبغوا ديكورو، كي ديروا une ganache هكا، il faut jamais ديروا la décoration tout de suite على la ganache تاعكم وهي سخونه. خلوها تبدا تشد روحها شوية باش ديروا la décoration، parce que des fois راكم تشوفوا ديروا الحلوة ولا la couleur تاعها تبدا تروح، des fois تولي تزلق لكم، ما تشدش روحها bien. Il faut toujours خلوا la ganache تشد روحها شوية باش عاد ديروا la décoration، باش كيما تحطوها كيما تقعد ما تبوجيش، ما تخلوهاش حتى تنشف. على كل حال هاد la ganache ما تنشفش، ماشي ما تنشف، تشد روحها، mais كيما نقولوا تاع les boulangeries tout ça، تقعد طريه، تقعد شابه. هذا هو le gâteau تاعي البنات. نتمنى ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، نتمنى ان شاء الله توصلوها لاكبر عدد من اللايكات، تشتركوا في القناة وتبارطاجوا الوصفات تاعي مع كامل اصدقائكم، ونقول لكم تهلاو في رواحكم والى وصفه قادمة ان شاء الله.